حبيب عمرة حمزة أبي الفضل العباس وعلى الباقية من العشرة المبشرات الذين بايعوا تحت الشجرة. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم على الصلاطين الكرام الخواطين العظام الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم انصر من نصر الدين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلنا منهم، واخذل من خذل الدين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله